قول الحق ولو على رقبتك. ما تخافش من اي حد، ما تطيش لاي حد، ما تخافش غير من اللي خلقك، وما تطيش غير للي خلقك. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ازيكم يا أحلى وأجمل متابعين في الدنيا؟ يا رب ابعد الوباء والبلاء عن أمتنا العربية والإسلامية وعن مصرنا الجميلة يا رب العالمين. يا رب اشف كل مريض، وفك ضيقة كل متضايق، وفك كرب كل مكروب. في بداية الفيديو بتاعنا النهاردة يا حبايبي، أرجو منكم الدعاء لأم الأخت أم حودة، صاحبة قناة يوميات أم حودة. هي محجوزة في القصر العيني بالقاهرة وتعبانة وفي غيبوبة. لو سمحتم يا ريت تدعوا لها بالشفاء العاجل إن شاء الله. ربنا يشفيها يا أم حودة وترجع لك بألف سلامة يا حبيبتي، وما تنحرميش منها. الأم غالية جدا جدا جدا. ربنا يخلي لكم كل أمهاتكم ويرحم اللي أمهاتهم توفاهم الله ويدخلهم جناته إن شاء الله. النهاردة هتتكلمي عن مواضيع إيه يا أم محمد؟ أنا هتكلم عن موضوعين مهمين جدا جدا. هتكلم عن قناة حلمية داوود الشطورة اللهلوبة، وعن آخر فيديوهاتها اللي عملتها وهي سرحة الغيط، وبتقول ان هي رايحة جزيرة المالديف. يا حلمية، انت بتثبتي كل يوم انك عقلك سابق عقول المتعلمين، وحقيقي حقيقي جدا انت شطورة، انت فعلا شطورة. ويكفي انك بتعملي بالآية الكريمة اللي بتقول ولئن شكرتم لأزيدنكم. والآية دي والمقطع ده جزء من آية 7 في سورة إبراهيم. حلمية عمرها ما طلعت في أي فيديو إلا لما حمدت ربها الأول وشكرت متابعينها على اللي هي فيه، وإنه وبتعرفهم وتبين لهم إن هي سبب النعمة والنعيم اللي هي عايشة فيه. حلمية أثبتت إن الإبداع وإن التقدم في أي محتوى مش شرط يكون صاحب المحتوى متعلم، مش شرط يكون صاحب المحتوى متعلم. بصراحة يا حلمية الفيديو الأخير والمقدمة بتاعته، لما قمت من النوم وغسلت وشك ورحت والحاج الدسوقي ظبط العربية اللي بنقول عليها في الريف العربية الحماري، وظبط القعدة ورحتم ومشيتم مع الموسيقى التصويرية اللي حطها محمد اللي ماسك القناة وبيمنتج فيديوهاتها. ده إنسان بجد بجد بجد، أقل ما يقال عنه إنه عبقري مبدع. طريقة الدخلة، طريقة بداية الفيديو، الموسيقى التصويرية، كأنك بتتفرج على فيلم وثائقي أو تسجيلي بيتعمل لوصف حياة الريف أو ليوم في حياة أي أسرة ريفية. بصراحة عجبني الدخلة وبداية الفيديو والموسيقى التصويرية، بصرف النظر عن رأي المغرضين والحاقدين. وانتوا عارفين ان هم قلة ومندسة وتبع متابعين قناة، انتوا عارفين. كلموا وحاولوا يعيبوا في الفيديو، بس الفيديو بصراحة ربنا جميل جميل بجد. ربنا يوفقك وربنا يصلح حالك يا حلمية، ودايما تجيبي افكار جديدة. شوفوا لما يا محمد انت وطارق والخالة حلمية فكروا في افكار جديدة. الفيديو ده علشان فكرته جديدة ودخلته حلوة والموسيقى، وكأنك بتعمل فيلم تسجيلي يا محمد. شوف بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك، مشاهداته عالية فوق 70,000. يعني حاولوا تفكروا لو هتعملوا يوم ويوم فيديو، اعملوا فيديوهات جميلة على الطريقة دي، وكل يوم كل فيديو تحاولوا
تشوفوا فكرة جديدة. وانا عارفة انك تقدري يا حلمية، لانك تحديتي ظروفك وتحديتي حياتك اللي انت كنت عايشاها، وان ظروفك كانت قد ايه صعبة، ومع ذلك تحديت الظروف ووقفتي على رجليك. وقفتي على رجليك. ربنا يرزقك ويرزق كل مجتهد ومتابعين حلمية الحلوين المحترمين، ولا يهمكم من اي قنوات حاقدة. وانتوا عارفين القناة الفاشلة ديت اللي دايما بتحاول تقلل من قيمة الناس، مش عاطية الفرصة للناس ان كل حد يقول رأيه وبراحته. يعني هي بتتهمنا بان احنا بنقعد على السقطة واللقطة لقناة صاحبتها. امال هي بتعمل ايه؟ انا عملت بس وعشان متابعتين حلوين وغاليين عليا جدا، غاليين عليا جدا، نورة وجميلة، قالوا رأيهم، عملت عليهم فيديو ولسه سامعاه دلوقتي. انتم على العين وعلى الراس، ولا يهمكم من اي حد، وما تعملوش قيمة ولا قدر للي ملوش قيمة. وارجع لحلمية تاني. يا حلمية قربي من متابعينك عايزينك تعملي لايف، عايزينك تعملي لايفات على طول علشان يبقوا على تواصل معاكي. وده كلام وتعليق ناس كتير حبايبك قالوهولي في التعليقات. وشوفي فيه غلطات انا عارفه انت بتسمعي الفيديو بتاعي، انت قلت لي قبل كده ان انا بسمع فيديوهاتك. شوفي فيه حاجه غلط في التعليقات، ما كانش من عندكم. شوفوا اداره اليوتيوب، لان في تعليقات بتتمسح والمتابعين بيزعلوا. اما من ناحيه الفيديو، بسم الله ما شاء الله، فيديو ولا كلمه. وانت وعم دسوقي عاملين دويتو جميل فكاهي. الناس مش ناقصه تعقيدات ولا ناقصه مشاكل، الناس عايزه تفرح، الناس عايزه طاقه ايجابيه، وانت بتدينا طاقه ايجابيه انت والحاج دسوقي. ربنا يصلح حالكم ويوفقكم. ويا محمد صدقني الفيديو ده جميل جدا بمعنى كلمه جميل، فياريت تدوروا دايما على افكار جميله زي دي. تشوفوا حتى نسبه المشاهده بين الفيديو ده والفيديوهات اللي قبل منه، هتعرفوا فعلا ان الفكره الجميله المدروسه بتجيب مشاهدات جميله وبتعلي القناه. ربنا يوفقكم لان كنتم تستحقوا، وربنا يرزقكم كمان وكمان. نيجي بقى ليوميات فاطمه. يوميات فاطمه ديت قناه في منتهى الغرابه، في منتهى الغرابه بصراحه. طلعت علينا من شهر، ما يقرب من شهر او اكتر، تقول وتعيط ان هي بتبيع عفش بيتها علشان هي وقعت في مشكله او في ضائقه ماليه. وللاسف انا كنت حاسه وعرفت من مصادر خاصه ان هي اخدت شقه في مكان راقي. وللعلم يا متابعين دول الخليج يا محترمين، يا اللي انتوا بتبعتوا لها حوارات وبتبعتوا لها مساعدات، فاطمه ما باعتش بيتها. فاطمه ما باعتش بيتها. فاطمه اشترت شقه في المدينه بتاعت المحافظه بتاعتها، وبتضحك على الناس. وفي اللي بيقول ان هي فيلا، بس هي على ما اعتقد شقه، بتحور معاكم. شوفوا، قالت في الاول انها باعت عفش بيتها علشان عندها ضائقه ماليه، ورجعت دلوقتي بتقول ان هي راحه مكان تاني وهي باعت بيتها. ايه الحوارات وايه الكذب وايه التضليل ده كله للمتابعين؟ ما سألتيش نفسك يا متابعة او يا متابع ليوميات فاطمة دي، هي ليه بتعمل كده؟ انت ليه بتعملي كده يا فاطمة؟ انت كنت طالعة في الاول بسيطة جدا، والناس تعاطفت معاكي في بيتك الاولاني القديم وحبتك وحبت اي حاجة تعمليه، وكانوا بيدخلوا لك من باب التعاطف وكبروا قناتك ووقفوا جنبك لغاية ما اشتريتي بيه. ليه ما عملتيش بالآية الكريمة اللي بتقول وإن شكرتم لا أزدنكم، ولئن شكرتم لا أزدنكم؟ ليه يا فاطمة؟ ليه تدوسي على كرامتك وعلى كرامة بلدك في أسلوب التسول اللي انت بتعمليه ده؟ يا فاطمة ما ينفعش
اللي انت بتعمليه ده. انت ماشيه على نهج سماح والقنوات التضليل اللي بيدلوا المتابعين. انا عايزه اعرف المتابع هيستفاد ايه من تضليل اي صاحب قناه ليه؟ عايزه افهم هيستفاد ايه. انا يعني متعجبه قوي من امر اخواننا في دول الخليج. انا عشت فتره مع زوجي في السعوديه، وعارفه ان السعوديه فيه ناس اغنياء وناس اغنياء جدا وناس متوسطين وناس معدومين، في نسبه كبيره، في ناس محتاجه. انا مش بقول على السعوديه بس، وعلى كل دول الخليج في ناس برضو محتاجه. الاولى ان انت تدي اللي زايد عليك لابن بلدك المحتاج، ولا تديه لقناه بتدعي الفقر وبتدعي الضيق، وهي بيدخل لها اقل حاجه بال20 بال15 ألف جنيه، ده لو ما كانش اكتر، غير راتب زوجها. اشكري يا فاطمه عشان ربنا يزيدك، اشكري ربنا يا فاطمه عشان ربنا يزيدك، وتعلمي من حلميه داوود. حلميه اللي شقت في اراضي الدنيا كلها وفي غيطان الدنيا كلها. حلميه الغيطانيه الريفيه البسيطه اللي على الفطره، اللي مش متعلمه زيك. يعني انت واخده دبلوم، هي ما خدتش حاجه خالص، ومع ذلك شاكره وحمد ربنا وقابله اي رزق ربنا بيديهولك. عمرها ما طلعت اشتكت ولا قالت انا عايزه اعمل شقه ابني وعايزه اعمل وعايزه اسوي وعايزه. انت لو عوزتي مروحه بتطلعي تقول انا عايزه مروحه، لو عايزه تجددي بتقول انا عايزه اجدد. وانت بتجددي في بيت ام زوجك برضو عملتي حمله شحاته قبل رمضان. ليه يا فاطمه توصلي نفسك لكده؟ الصعايده دول اهل الشهامه والكرامه والمرو. ليه تبقي بالطريقه دي؟ ليه توصلي نفسك للطريقه دي يا فاطمه؟ انا نفسي اعرف ليه بتوصلي نفسك للطريقه دي؟ مش ملاحظه ان انت عندك عيال؟ ده عيالك حتى بقوا نفس الاسلوب ونفس الطريقه، نفس الاسلوب ونفس الطريقه. في اخر الفيديو بقول لك يا فاطمه اتعلمي انك تشكري ربنا وتحمديه في السراء والضراء، وتعلمي العزه والكرامه من حلميه داوود. يا ريت تاخدي بنصيحتي، لان انت مش عارفه مالك. وللاسف المتابعين الكرام اخواننا من دول الخليج، صدقوني فيه ناس كتير محتاجه. لو ما عندكمش ناس محتاجه ببلدكم، في قنوات شرعيه تقدروا تحطوا فلوسكم فيها توصل لمستحقيها الحقيقيين. لكن انتوا كده بتشجعوا على التواكل. هي جوزها ما شاء الله عليه بيقبض حوالي 3-4 آلاف، وهي اللي بيجي من القناه ربنا يزيد ويبارك حوالي 10-15 ألف جنيه، ده ما كانش يزيد. انا مش بالدقه يعني، وربنا يزيد ويبارك. يبقى هي تحتاج مساعده، والناس المعدمه ما تحتاجش مساعده. ارجعوا، لان انت هتتحاسبوا، ربنا هيحاسبكم على كل قرش انتم بتحطوه فين بالظبط. لازم يتحط في مكانه، لازم يروح لمستحقينه علشان تاخدوا الصواب الكامل. وفي نهايه الفيديو يا ريت اللي وصل معايا في الفيديو لغايه كده ما ينسانيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل اشعاراتي. دمتم في امان الله وحفظه، وما تنسوش يا حبايبي تفعلوا زر الجرس على الكل والاشتراك في قناه ام محمد حبيبتكم، واترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.